امشي بدرب الجنة وخطواتي وياهن احجي، خل نسرع بالممشى ونوصل للغالي وابجي. بيا دموع بقد درب تمشي زينب، ارد اوصل يم التل يم التل وانحب. بيا دموع بقد درب تمشي زينب، ارد اوصل يم التل يم التل وانحب، يم التل وانحب. صرخاتي ووناتي وآهاتي يا روح الحياة، دمعاتي وخطواتي وعبراتي منا للممات، كل ذني شهود يا درب الخلود. وحسينا وحسينا يا ديني وقرآني إيماني ويا سر الصلاة، مشايت عنيتك بأحزاني يا درب النجاة، يا سر الوجود يا درب الخلود. وحسينا وحسينا. راحت الدارين من الخدمة الحسينية، راحت الدارين من الخدمة الحسينية. لأهل الصدور مية هلا بالزائرين، سرورنا خدمتكم، سرورنا خدمتكم، جزاكم الله خير الجزاء. لا تزونا، احنا خدامكم، نقبل ايديكم ارجلكم. مية هلا. لماذا اخترتم اليوم ان تقفوا وتؤدوا خدمه للزوار، بينما نرى كثير من الناس يسيرون الى كربلاء، وانتم اليوم نراكم تخدمون زوار الامام الحسين؟ قضية الإمام الحسين هو بها سداد وتوفيق إلهي، سواء للزائرين وسواء للخدام. لكن إنه تسألني شلون إنه اختارينا قضية الخدمة، فقضية الخدمة الزائر يحتاج إلى أنه مقومات حتى تخليه يكمل المسير لسيدي ومولاي أبا الأحرار الإمام الحسين سلام الله عليه. وإحنا نحس إنه ثقل كلش كبير بهذه المسألة يبقى على أحقاقنا، حتى أنه مثل نعطي الزائر حقه من استحقاقات يحتاجها بهذا المسير اللي هو بتعب وبجراحات، وهي هاي كلها انه تقربا وزلفى وتجاره مع سيدي ومولاي الامام الحسين سلام الله عليه. اما انه اخترنا، احنا مختارين الطريقين، احنا طريق الخدم وطريق ان شاء الله انه الزوار. بعد ما تنتهي انه المنطقه من هنا ويروحون يعبرون الى محافظات اخرى، قسم من الاخوان يشدون الرحال يروحون انه يخدمون ما بين انه كربلاء والنجف، وقسم من الإخوان أنه يصبحون هم زوار، أنه يمشون سيرا على أقدام لب الأحرار، وهذا إن شاء الله الأجر مكتوب، ونسأل من الله سبحانه التوفيق الإلهي. وتصير نور دموع جزت برهان. أهلا وسهلا، هذا طريق العبادة، هذا طريق الطاعة، هذا طريق غفران الذنوب، ستر العيوب، كشف الكروب، استجابة الدعاء. أهلا وسهلا وحياكم الله. تتوحد به الأعمال والنيات والقلوب، وتذوب في بودقة السيد ومولاي الإمام الحسين سلام الله عليه. أهلا بالزائرين، حياكم الله، مية هلا بالزوار، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. تحملني يا عاشي، هلا بك بالخد راحت الدارين بالخد، يا راحت الدارين بالخد. امشي بدرب الجنة وخطواتي وياهن احجي، خل نسرع بالممشى ونوصل للغالي وابجي. بيا دموع بقد درب تمشي زينب، ارد اوصل يم التل يم التل وانحب. بيا دموع بقد درب تمشي زينب، ارد اوصل يم التل يم التل وانحب، يم التل وانحب. صرخاتي ووناتي وآهاتي يا روح الحياة، دمعاتي وخطواتي وعبراتي منا للممات، كل ذني شهود يا درب الخلود. وحسينا وحسينا يا ديني وقرآني. إيماني ويا سر الصلاة، مشاية عنيتك بأحزاني يا درب النجاة، يا سر الوجود يا درب الخلود، وحسينا وحسينا.